excuse me بقى على صوتي، بس انا واخده دور برد رهيب زي ما انتوا عارفين. بدايه الخريف، بدايه الدور برد، وهكذا يعني. بس اهلا يا جماعه، انا ويلكم باك تو ماي يوتيوب channel. ولو انتوا اول مره تشوفوني، فانا ايمان، بقدم محتوى عن الفاشن والهاند ميد والارت وحاجات تانية كتير كده من حياتي. فانتوا بتحبوا المغامرات وبتحبوا تعلموا نفسكم وتجربوا بنفسكم حاجات جديده، فاتاكدوا ان انتوا عاملين سبسكرايب للشانل بتاعتي واستنوا الفيديوهات الجايه. فيديو النهاردة هو مطلب جماهيري، بقالكوا سنة تقريبا بتطلبوا مني الفيديو ده، وهو منين أنا بشتري الخامات بتاعتي. أنا نزلت اشتريت شوية خيوط وخرز وحاجات كده علشان أوريها لكم وأقول لكم هعمل ايه بيها وكل الكلام ده، وأقول لكم كمان أنا بجيب الخامات بتاعتي منين. فلو مهتمين كملوا الفيديو للآخر. بصراحة مش عارفة ابتدي منين، مش عارفة ابتدي منين. بس عامة معظم الخامات دي هعمل بيها الفترة الجاية فيديوهات كتيرة، لان انا اصلا ناوية اعمل للشتا دي لبس كتير قوي. لو انتوا على البودكاست الشانل بتاعتي على انستجرام هتبقوا شفتوا شوية من الحاجات اللي انا هعملها وكده. ولو انتوا مش عليها، ادخلوا دلوقتي اعملوا فولو ليا على انستجرام، وتأكدوا ان انتوا على البودكاست دي، لان انا دايما بشير معاكم حاجات behind the scenes، افكار وحاجات كتيرة قوي. طيب، اغلب الحاجات اللي انتوا هتشوفوها او الماتيريالز اللي انتوا هتشوفوها دي فهي خيوط. انا اشتريت خيوط عشان انتوا عارفين ان انا الفتره دي ببقى مجنونه كروشيه وتريكو. فاول حاجه انا اشتريتها خيط اسمه ليلي. ده خيط اليزا. مثلا لما بيتبقى ماتيريالز او كده بيعملوا حاجه بتبقى اللي هي بتتباع استوكات وحاجات زي كده، بس بينزلوها باسم تاني. فده اصلا خيط اليزا. ده زي خيط مهير كده وحلو قوي. فكرت ان انا مثلا ممكن اعمل بيه فيست او حاجه زي كده، لان انا اشتريت منه بكرتين بس هما دول اللي انا لقيتهم بنفس اللون يعني. لان الاستوكات في الغالب مش بيبقى فيه منها نفس اللون وكده، فصعب ان انتوا تلاقيهم. ده برضو ليلي اللي هو اليزا اصلا. بس ده يعني بني بس درجة تانية. قلت ممكن مثلا اعمل منه ايس كاب او حاجات كده اللي هي خفيفة بتتلبس في الشتا، جلافز، الحاجات دي كلها، لان ده بكرة واحدة مش هتكفي اكتر من كده يعني. ده ابيض برضو ستوك، اسمه ليلي. ده برضو نفس الفكرة. قلت برضو ممكن اعمل، تصدقوا ممكن كده، ممكن اعمل مثلا سكارف ابيض في بني. يعني دي فكرة خطيرة، اتحمست لها عامة. انا في العادي بحب ان انا اشتري خيوط استوكات، خصوصا لو هعمل حاجة لنفسي، لانها بتكون فريدة كده شوية وبتلاقوا فيها حاجات حلوة بصراحة. فده خيط قطن اسمه اوليفيا. اوليفيا ده اصلا مصنوع في تركيا بس متجمع في مصر. فعشان كده التعليمات اللي عليه دي مش صح خالص. اغلبها غلط يعني. بس يعني الخيط كخامة بجد تحفة. ده خامته قطن، جبت منه اللون الابيض ده وده والاصفر الاكر ده واصفر فاتح ده، وجبت ابرة معاهم برضو عشان استخدمه بيهم، وجبت البينك وجبت الاخضر ده. حاسه ان انا ممكن اميكسهم مع بعض كده واعمل بيهم جراني سكويرز. برضو الدرجة دي من البني. يعني مش عارفة بصراحة ميكس ألوان البنيات والأكر والحاجات دي مع بعض، وفي كمان الدرجة دي، ولا يعني هميكس بقى درجات الألوان آه مع بعضها. يعني اميكس الأخضر مع البنيات والحاجات دي كلها، وأعمل بيها زي شال او ايه تاني، او ممكن اعمل حاجات بقى فيست او حاجه زي كده تبقى بتتلبس تحت الهدوم، خفيفه. ودايما انتوا بتسالوني على ابر الكروشيه الكبيره دي انا بجيبها منين. بقى الاتنين دول، واحده مقاس 11 عشان مش عندي، وواحده تانية تقريبا مقاس 9 لان مقاس 9 بتاعتي ضاعت. استنوا ان شاء الله تطلع مقاس 9 مش 8. ايوه طلعت مقاس 9 اهي. وفي برضو الإبر مقاس 14 وكل الحاجات دي. كل الحاجات دي بقى انا جبتها منين؟ من محل اسمه الكفراوي في الموسكي. هسيب لكم الارقام بتاعتهم وكل حاجه بتاعتهم في الديسكريبشن بوكس. هما كمان عندهم توصيل في مصر كلها. في القاهره ممكن يجيبوا لكم الحاجه في نفس اليوم لو طلبتوا من الصبح. ودي كده كانت اول شوبينج هول عملتها. قلت لكم ان انا اغلب الخيوط اللي انا بشتريها بتكون استوكات، لان بتكون خيوط فريده. فلو انتوا بتحبوا ان انتوا تعملوا حاجات لنفسكم، انتوا اشتروا دايما استوكات. اولا هتوفر عليكم جدا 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 في السعر، ثانيا هتبقى الحاجه
مش هتعرفوا تعملوا زيها تاني، أو مش هتكون مع حد تاني. دي ميزة الاستوكات بصراحة. أنا باحس إن هي دايمًا زي تحدي كده، إن أنا أشتري stock أو كده وأعمل بيه حاجة لنفسي كتحدي، ما فيش حد هيكون عنده زيها أبدًا. تاني بقى حاجات اشتريتها هي الخرز اللي بتاع التطريز، اللي هو الخرز ده. الخرز ده بيتباع جرامات في العادي، يعني انتوا بتشتروه كيس زي كده. الكيس ده بيكون مثلا ممكن يبقى 10 جرام أو كده، وبيبقى عامل في حدود ال5 أو ال10 جنيه. سعره مش بيكون غالي كجرامات، بس لو انتوا هتجيبوا منه بقى نص كيلو أو كده سعره بيكون غالي قوي بصراحة. جبت اللون ده، اللون الأخضر، الأصفر، البينك طبعا، أحمر، الأزرق ده بجد بصوا خطير، أنا مش عارفة اوريهولكوا ازاي. بصوا شكله تحفة بجد، يعني من أحلى ألوان الأزرق اللي اشتريتها. أخضر تاني. بجيب بقى كل درجات الألوان اللي أقدر عليها. وجبت كمان العلب دي في منها نوعين، لو انتوا ملاحظين هتلاقوا النوع ده تحسوا كده ان هو من فوق دبل كده. ده علشان بيكون مش بيخلط الخرز على بعضه، بيخلي الخرز كل لون في مكانه. لكن في نوع تاني اللي هو هتلاقوها ممسوحة من فوق او مش متقسمة قوي كده زي دي، ده بيخلي الخرز كله يقع على بعضه وحش قوي. جبت 3 علب تقريبا، هما 3 علب، علشان ابتدي بقى ان انا احط جواهم الخرز عشان الورش بتاعتي وكده. بالنسبة بقى للخرز اللي انا بعمل بيه الشنط، فانا بشتريه دايما من محلين بس، هما شركة الإخلاص وأولاد ميزار. دول بس المحلين اللي أنا بثق فيهم في أنواع الخرز، لأن أغلبية الخرز اللي بيكون لولي أو بيكون ميتاليك ده بيكون مضروب بجد، بيصدي تاني يوم أو بيقشر تاني يوم. فدول بس المحلين اللي أنا باثق فيهم، ولو رُحت لهم اسألوهم إيه الحاجة اللي بتكون مصري وإيه الحاجة اللي بتكون مستورد، وهل عندهم مستورد والّا لأ، بيقولوا لكم بكل صراحة. فدي بتبقى حاجة حلوة أوي إن هُم ناس trusted أوي. شركة الإخلاص أنا دايمًا باشتري منهم الكريستالات، الكريستالات عندهم خطيرة، هُم أصلًا المصنع اللي بيصنعها. أمّا أولاد ميزار دايمًا باشتري منهم اللولي الCCB أو الميتاليك، لإن هُم بجد أحسن ناس بيبيعوه، بيشتروه مستورد، وبيبيعوه بجد بأسعار حلوة جدًا. محلات تانية برضه باجيب منها خيوط الإستوكات زي شركة الأشراف، بيبيعوا إستوكات رهيبة. أغلب الحاجات اللي أنتم شفتوني عاملاها أصلًا كانت إستوكات من عندهم. محل أحمد عبد الراضي ده برضه عنده كل الحاجات اللي أنتم ممكن تكونوا بتشوفوها على Pinterest أو كده ومش عارفين أنتم ممكن تجيبوها منين. طبعًا كل المعلومات والناس والحاجات دي كلها هاسيبها لكم في الdescription box عشان تقدروا إن أنتم ترجعوا لها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتكتبوا لي في الcomments عايزين الفيديوهات الفترة الجاية تكون عن إيه. وما تنسوش تعملوا لي follow على الإنستجرام، لإني هاشارك معاكم behind the scenes عن الحاجات اللي أنا هاعملها الفترة الجاية.